سلام البنات، كي راكم؟ غاية لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله يا ربي، وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. اليوم عندي وصفة تاع السعال، الكحة كي نقولوا حنايا، هذيك اللي تقعد غير لاصقة هنايا في الكرزي، وزينة بزاف. ومقادير تاعها موجودين في كل بيت، سيغتو مي راهي كاينه الكورونا. يوجد القرنفل، الليم، الحسل، الزبيب، الماء. عندنا هادو صوالح كامل في وسط البيت. نبدو بالصلاة والسلام، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. غادي ندير لكم وصفة للكحة مع مقادير هاملا: زبيب، قرنفل، الليم، والحسل، والماء. مقادير هذه موجودة في كل بيت، سيغتو رانا في وقت الكورونا. موجود عندنا القرنفل في الدار، الليم، الحسل، الزبيب، هادو كاع موجودين. وهذه البنانة انا هذا طيبته، زبيب راني مطيباته. الكحة قسما بالله راني غادي نحلف لكم، والله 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 3 المرات، والله العظيم. نقول لكم يا البنات، انا كبيره حبس لي الكحه، انا كبيره حبس لي الكحه، ما رانيش نفرط فيها نهائيا. ها ولا راه باغي يكمل، راني باغيه وجدت هذا الصوالح باه نوريكم ونروح ونطيبه. تاكلي مغرف صغيره كيما هكا، مغرف صغيره تاكليها في الليل من تجي في بلاصتك، ما تشربي لا ما موراها لا والو. تجيبي كيما هكا كاسرونه، ترمي فيها زبيب اللي عندك، ترمي 2 حبات ولا 3 ولا 4 اللي عندك قرنفل، وتعصري، عفوا تعصري الحبة تاع الليم كلش هنا، وديري هادوك 2 كيسان تاع الماء كلش ترميه هنا، وتنقسي الغاز، نقسي له نقسي له نقسي له نقسي له باه داك الزبيب يطيب على غدا، وداك القرنفل يطلق في داك الزبيب وفي داك الماء وكل شيء فيها. وتكبي قد 2 مغارف ولا 3 تاع حسل، هاك حر شويه حر، ولا الحسل هذاك الشباب كي نقولوا حنايا تاع المرجان ولا تاع البهجه، راه كاين. من تاكلي ديك الحبه تاع الكاطو هكا، ولا تصيبي فيه حر. راكم فاهميني شيرات؟ وتخليه يطيب على غرده وحرزيه ينحرق. انا خرجت انايا الخطره اللي فاتت درته، وقويت عليه شويه الغاز، نحرق لي كامل، تعاودت واحد اخر. صاي البنات، وتبدو تاكلوا ها ولا البنات. ها راه باقي لي شويه، غادي نعاود نطيبه، وما غاديش نستغنى عنه ابدا ليا وللصغار كامل. غير القرنفل راني غادي نعطي واحد الاشاره، واحد المهمه. القرنفل يقول لك حامي، زعما الوحده فيها لا طونسيون هكا، ولا تنجمي ما ديريش القرنفل. قلت لك تنجمي ما ديريش القرنفل، ديري شويه قرفه على راس المغرف، غير هكا فتيته قرفه، قيسيها في داك الزبيب، وخليها شويه تطبخ. وبالشفاء ان شاء الله على كل مؤمن من هذا السعال اللي راهي مريضه بيه، ولا اللي راه مريض بيه، ولا كي نقولوا حنايا الله يجيب الشفاء لكل المريض باذن الله تعالى، والله يرفع علينا هذا الوباء باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.